La partie haute qui a été détruite, on l'a récupérée par la suite. Et voilà, il y avait un petit ouette. Et donc de 1861 jusqu'en 1933, l'église était presque comme ça, Psarouchno, le toit, c'était un toit en tuiles. Nous sommes une association qui regroupe des gens qui sortent de l'école nationale العليا اللي من جميع انحاء الوطن. مهمتنا انه نصنع مع مع المنخرطين في الجمعيه من المدينه برامج سياحيه تسوق على في جميع انحاء الوطن، وبذلك نشجع على السياحه الداخليه، تكون فرصه للناس تكون عندها يعني عروض مختلفه، وتكون يعني تحرك النشاط الاقتصادي والاجتماعي، لانه تحرك السياحه كل شيء يتحرك معها. اسسنا هذه الجمعيه بهدف نبيل اللي هو ترويج للسياحه الداخليه، وكانت اول وجهه هي مدينه الجلفه. ربما الكثير يتساءلون لماذا مدينه الجلفه وليس مدن اخرى كبيره، ولكن كان هذا هو الهدف، حتى نساعد في الترويج لوجهات مش نقولوا ضعيفه من الجانب السياحي، ولكن الناس ما تعرفهاش.